زين لشوف. عم تغلط، عم تغلط غلطة كتير كبيرة علي رضا. حاسك انت اللي عامل الغلطة. ما عم صدق. مرحبا. وعدكن جيبه ووفيت. بلال تحت، سلمته لسعيد. بحب هنيك، اشتغلت شغل منيح بصراحة، ما كنت متوقعة كل هالأداء. أنا كنت قايل لك إنك ما بتعرفيني لسه. رح أعرفك علي رضا، مع الوقت نحن رح نعرف بعض منيح. إذا ما في شي تاني. بالحقيقة في. أنت وعم تحكي عن أبي، شفت بعيونك غضب وكره. لأنه كسر لي قلبي. فخر الختيار هو وما غيره. آخ منيحة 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 منيحة. هلا كنت عم فكر فيك. فيني؟ ايه يعني مين بتشبه؟ كنت عم شبه عليك لحدا عجيب. مين كان؟ الوقفة، الثياب، مين كان؟ الأجل، الموت، النهاية، سميها مثل ما بدك، لأنه إذا ما جاوبتني على أسئلتي ما رح يكون عندي خيارات تانية. هات سؤال لشوف شو بده مني الختيار. يلا سأل. نحن حابين نعرف مع مين عم تشتغل مثلا، ومن وين عندك جرأة أنه تعتدي على هزار خانم؟ أنا بستمد الجرأة بشكل مباشر من حالي، هي طبيعتي. مثلا عندي عصابة اسمهم المقاطيع، اسم على مسمى، يعني مالي مثلك، فهمت علي؟ سعيد. ليش عصبت؟ ما فهمت. الختيار ما أنا مالكتك؟ ها؟ أعطيني سبب منطقي واحد، سبب واحد يخولك إنه تعتدي علينا. انتو بعتوا علي رضا لعندي، بدكن تقتلوني مو هيك؟ هدول بكفوا يمكن. طيب احكي لكن ليش بعتناه لعندك؟ شو بعرفني؟ معقول لأنه ما رضيت أدفع بوقتها لطاولتكن العمولة، ما؟ ها؟ فهمنا شي هلأ. إلي هي؟ إلك. أي. إلي. ايه نعم. ترى ما يغرك حجمها الصغير ولطافتها، صدقني سما فتاك، ما بيتعب أبداً، سريع ومؤلم. هلأ ليك، أول ما يفوت السم على جسمك ضغط الدم بينخفض، بعدين بيبلش السم يمشي بالعضلات، بعدين بيبلش النزيف الداخلي، الدم بيعبي خوانيقي وبموت مخنوق بدمي. خلص الدرس معلمي؟ خلص. هي بتعرف شو رح تعمل، لنشوف انت شو رح تعمل. أنا بحب الحيوانات وبقدر أفهم على لغتهم. شو أخبارك يا حلوة؟ منيح، أنا كمان قاعد عم بستريح. منيح منيح، طالما هيك موفقين بحديثكن. ما عم يحكي ما هيك؟ ما بتفرق كتير، حتى لو طول شوي كمان النتيجة واحدة. على طول في استثناءات، وبلال واحد منهم. ما رح يحكي بهالشكل بالمرة. يعني؟ الرابط الوحيد اللي بيننا وبين فؤاد هو، فما فينا نسمح له يموت. مين قال لك إنه رح يموت قبل ما يحكي؟ رح أسحب له كل الجمل اللي براسه بمعرفتي، رح خليه يقول كل الكلمات اللي حفظها بعمره. وشو رح تساوي؟ الحية عندها قوة سحرية. اتركني أنا حقق معه. أنت ركز على شغلك علي رضا. هذا شغلي ورح أعمله.